إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الجرس. أخطر 6 مخلوقات في العالم. سمكة قنديل البحر المربع. يمتلك هذا الحيوان المائي 4 عيون ولا يمتلك دماغا. يتواجد السم في اللوامس اللاسعة التي يبلغ عددها من 10 إلى 60 في كل ركن من أركانه. لوامسه تتميز بلزوجتها لسهولة الالتصاق بالضحية، وغالبا ما تترك ندبات كبيرة وألم شديد وإصابات سيئة للغاية في التنفس ومرض القلب والأوعية الدموية. تكثر هذه السمكة في المياه الضحلة بشواطئ أستراليا والمحيط الهادي. أفعى الكوبرا. تستطيع لدغ واحدة منها قتل فيل لآخر أنفاسه أو 20 شخصا في غضون 3 ساعات. ومن المعروف أن سمها ليس هو الأشد بين أنواع الأفاعي الأخرى مثل المامبا السوداء الأكثر فتكا في إفريقيا والعالم، ولكن ما يميز الكوبرا هو أنها تستطيع ضخ السم بمعدل 5 مرات أسرع من المامبا السوداء. الحلزون الرخامي المخروطي. يكتسب اسمه من شكله، وبالرغم من ضعفه الشديد وصغره إلا أنه تم اختياره من بين 5 أخطر حيوانات سامة، فقطرة واحدة منه تكفي لقتل أكثر من 20 شخصا. لكن لحسن الحظ فالغرض الحقيقي من السم هو صيد الفرائس. يوجد غالبا في المياه المالحة الدافئة، ويؤدي التعرض لسم هذا المخلوق إلى ألم شديد وشلل العضلات وضيق في التنفس، وقد تم تسجيل حوالي 30 حالة وفاة بسببه خلال السنة الجارية. الأخطبوط ذو الحلقة الزرقاء. على الرغم من أن حجمه يشبه كرة الجولف إلا أن سمه يمكنه من قتل الإنسان، وبالواقع أنه يحمل سما يكفي لقتل البالغين في حوالي 26 دقيقة. يملك هذا الأخطبوط مخدر فوري، وسمه بالغ جدا على عضلات الإنسان مع ضيق في التنفس والموت في نهاية المطاف، ويمكن العثور عليها في برك المد والجزر في المحيط الهادي من اليابان إلى أستراليا. العقرب المميت. يقول البعض إن العقارب غير مميتة نسبيا للبشر لأن لسعاتها تؤثر محليا من ألم وتورم فقط، ولكن مع هذا العقرب فالخطورة تزداد إلى أقصى حد. فالسم الذي يحتويه هذا العقرب مزيج قوي يؤدي إلى ألم غير محتمل، ثم حمى تليها غيبوبة وشلل، ثم الموت المنتظر من البداية. ينتشر هذا النوع من العقارب بشمال إفريقيا والشرق الأوسط، ويرجع اسمه إلى مدى خطورته، فهو مترقب دائما لموت فريسته. السمكة الحجرية. تعتبر أكثر الأسماك شرا وسما وضررا في العالم. علاج لسعاتها هو بتر الجزء المصاب بالجسم، لأن لسعاتها تؤدي إلى شلل وموت الأنسجة للجزء المصاب، وإذا لم تعطى العناية في غضون ساعات ستودي بحياة المصاب. تخزن سمها في عمودها الفقري البشع المنظر. تعيش أغلبها فوق مدار الجدي، وكثيرا ما توجد بالمياه الضحلة البحرية الاستوائية من المحيط الهادي إلى المحيط الهندي. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الضغط على زر الإعجاب، ولكي يصلك كل جديد اشترك لكل من يدعم القناة سواء بنشر الفيديوهات على مواقع التواصل الاجتماعي أو بالضغط على زر الإعجاب أو وضع تعليق يحفزنا، وإن شاء الله سنقدم لكم كل ما هو جديد ومفيد.